السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم يا إخوة بكل خير. يقول الله جل وعلا: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ويقول المولى جل وعلا: وإذا الصحف نشرت. في هذه الآيات دلالة على أن لكل إنسان صحيفة سيقرأها وكتاب يطلع عليه يوم القيامة فيه أعماله إن خيرا أو شر. فمنا من تسره صحيفته ومنا من تسوءه صحيفته. طيب، تبغى عمل يبيض وجهك عند استلام صحيفتك؟ تبغى عمل يجعلك مسرورا عند اطلاعك على هذه الصحيفة؟ خذ هذا الجواب النبوي من النبي صلى الله عليه وسلم. قال عليه الصلاة والسلام: من أحب أن تسره صحيفته فليكثر فيها من الاستغفار. الله أكبر. من أحب أن تسره صحيفته يوم القيامة فليكثر فيها من الاستغفار. فأكثر من الاستغفار في الليل والنهار والسر والجهار والغدو والرواح. رطب لسانك بالاستغفار حتى إذا استلمت صحيفتك يوم القيامة تكون من الفائزين المسرورين بما في هذه الصحيفة. أسأل الله جل وعلا أن يبيض وجوهنا وإياكم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وشكرا.